بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة بعنوان سراب. مواعيد مؤجلة وتبكي الروح من أسف، قطار العمر يسبقنا ولا زلنا كما نحن، ونحرق كل يوم ما تقادم من أمانينا. تجردنا، تعرينا، وبانت سوءة الأحلام زيفا من سراب الوهم، نستسقي ولا يروي أمانينا. تزينا، تزينا بأسمال مهلهلة ولم تخفي مساوينا، وعدنا دون إنجاز تطاردنا ثواني العمر، تلهبنا وتكوينا وتعلن في الورى أن أضعنا العمر في وهم وفي نوم وفي كسل ولم تحيا أمانينا.